fraisage, les composants d'une fraiseuse, les différentes opérations du fraisage, les outils de fraisage. Définition du fraisage. الفريزاج بحالو بحال التورناج في العملية d'enlèvement de matière. مي في الفريزاج ممكن نفابريكيو لي بيس بريزماتيك وحتى لي فورم بحال الفيلطاج، لي زونغروناج، لي ميبلا اولا لي كرو اللي ميمكنش نصايبوهم بالتورناج. يعني والفرق بين لا ماشين تاع الفريزوز والتور هو ان لا بيس في الفريزاج كديبلاسا بارابور ا لوتيل، العكس ديال التور اللي فيها لوتيل سو ديبلاس بارابور ا لا بيس. يعني هذا هو الفرق بين لا ماشين ديال فريزوز ولا ماشين ديال تور، غير العمليات اللي ممكن اننا نديرهم في الفريزوز وما يمكنش اننا نديرهم في التور والعكس كذلك. البرانسيپ ديال الفريزاج هو ان لوتيل كيخضع ان موفمون دو روتاسيون اللي كيتسمى موفمون دو كوب بالمساعده ديال ان سيستيم دو بلوكاج. يعني باختصار كنشد لوتيل وكنختار البانس اللي هو واحد من هاد لورغان هادو على حسب لا فريز اللي عندي انا وعلى حسب الديامتر ديالها. يعني كل فريز عندها بانس خاص بها على حسب الديامتر ديالها. من بعد كنخشي لا فريز ديالي في هاد لو ترو هذا، ومن بعد كنزل البانس كنخشيه في لاربر بورت فريز وكنزيرو بان ميكرو بالمساعده ديال هاد لوتيل. من بعد هاد لاربر بورت فريز اللي كتكون فيه لا فريز والاربر كيتخشى في هاد لا بروش ديال لا ماشين كما كتشوفوا لا فورم ديال لاربر هي هادي. هاد لا بروش ديال لا ماشين اللي كتكون اونطريني اولا كيدورها واحد الموتور اسانكرون تريفازي باش يعطيها لو موفمون دو كوب اللي غادي يساعدني باش انني نيزيني لي بيس ديالي. كلاسيفيكاسيون دي فريزوز. كاين لي فريزوز ا 3 زاكس اولا لي فريزوز تراديسيونيل اللي كنعرفوا اوريزونتال اولا فيرتيكال اللي كتكون فيهم فقط موفمون ديال لا طاب ديال لي بوسيبل سولون لاكس اكس واي و زد. كاين لي فريزوز ا 4 اكس اللي كيكون واحد لورغان اللي فيه ان اوتيل تورنون سولون لاكس ا كيتزاد على لي 3 زاكس ديال لا طابل باش تولي عندنا فريزوز ا 4 اكس. لي فريزوز ا 5 اكس كنيجليجيو هذا ما كيكونش عندنا، كيبقاو لي 3 زاكس ديال لا ماشين بليس 2 زاكس كيتعطاو لا تيت ديال لا ماشين. غالبا كيكونوا هما روتاسيون سولون لاكس اكس و واي. ديك الساعه ممكن اننا نفرقوا دوك لي 5 اكس سواء على لا تيت او لا طابل. يعني نعطيو مثلا الروتاسيون لا طابل ونعطيو ترانسلاسيون سولون لاكس زد او واي او لا زد او اكس لا تيت على حسب الكونستركتور. المهم في المجموع ديال لي زاكس خصنا نلقاو 5 اكس دو موفمون في لا ماشين. لي كومبوزون دين فريزوز كاين عندي ان فريزوز ا 3 زاكس تراديسيونيل اللي اباز ديالها جاو كاع هاد لي فريزوز متقدمين اللي كاينين دابا، والسميه تاع لي كومبوزون ما كيختلفوش على مر العصور. كاين دي تيت يونيفرسيل اللي كيسيبورتي ليا لا بروش و لوتيل، كاين دي لا طابل لونجيتودينال، كاين شاريو ترانسفيرسال، شاريو اوريزونتال، كاين عندي شاريو فيرتيكال اولا الكونسول اللي كسيبورتي لا طابل، و شاريو ترانسفيرسال اللي بدورها يعني كدير اون موفمون دو ترانسلاسيون سولون لاكس زد وكتجليسي فوق هاد لي جليسير هادو كتطلع وكتنزل. لا طابل كتمشي سولون لاكس اكس، وهاد الشاريو ترانسفيرسال كيمشي سولون لاكس ايغريك. كاين عندي البواطا فيتاس اللي كيتحكم في فريكونس دو روتاسيون ديال لا بروش وبالتالي كيتحكم في سرعه الدوران ديال لوتيل. كاين دي لا بواط دافونس اللي كتحكم في الفيتاس دافونس ديال لا طابل. كاين عندي الباتي اللي كيسيبورتي كاع هاد لي كومبوزون. بالنسبه لهاد جوج ديال لي زورغان هما لي موتور اللي كيونطرينيو ليا لا ماشين سواء لا روتاسيون ديال لوتيل بار هاد الموتور هذا او لا لو موفمون ديال لا طابل في لو كا ديال السيمي اوتوماتيك بار هاد لو موتور الثاني اللي كاين. لي ديفيرونت اوبيراسيون دو فريزاج كاين عندي سيرفاساج اي دريساج في لي دو كوتي، فريزاج لاترال او دو بروفيل اللي هو اللي كنكونو ان كونتوراج حول لا بيس، فريزاج اون بوش، فريزاج اون بونت و بيرساج. بالنسبه لهاد لي ديسان سامبليفي اللي كاين هنا غادي يساعدونا باش نفهموا الدور ديال كل اوبيراسيون اشنا هو. غونيراج دي بوشون، غونيراج نون دي بوشون في لو كا ديال
اون كلافيت. كاين الشونفريناج. الشونفران بصفة عامة هو فقط في الاستيتيك ديال لا بيس اولا في المونتاج ديال لي زاربر، خصنا نديرو ان شونفران باش نحيدو دوك الزوايا الحادة اللي كيكونوا في لي زيكستريميتي ديال لي بيس. كاين دي كونتوراج، ترونسوناج، اليزاج دي سيلندر. ومن لي زوبيراسيون ايضا كاين فيلتاج اكستيريور، فيلتاج انتيريور اولا طروداج. كاين عندي فريزاج اون تي وفريزاج اون كو داغوند. من بعد غادي نشوفو لي زوتيل سبيسيفيك ديال كل اوبيراسيون. لي زوتيل دو فريزاج. اول اوبيراسيون سيرفاساج، ممكن نديرو ان اوتيل اللي سميتو فريز اون تاي ا سيرفاسي، الشكل ديالها بحال هكذا. بالنسبه للتسميه ديال لي زوتيل في لي زوبيراسيون ديال الفريزاج، لو مو كلي هو لا فريز، ومن بعد ممكن تبعها لو فيرب بحال مثلا فريز ا سيرفاسي اولا فريز ا غينيغي، فريز ا بيرسي، فريز ا طارودي، ماشي مشكل. دوزيام اوبيراسيون ممكن انني ندير دي غينيور اولا فريزاج اون بوش بون فريز اللي هي دو تاي، الشكل تاعها بحال هكذا. بالنسبه لي غينيور دي بوشون ممكن نستعمل اون فريز 3 تاي. ترو بلس فريزيور نديرو اون فريز كونيك، الشكل ديالها هكذا. كونتوراج دي بيس اون فريز دو تاي ا كونتوري. السياج اولا القطع ديال لي بيس سور لا ماشين ديال الفريزوز كنديرو اون فريز سيي. لي طرافو داليزاج ممكن نديرهم تيت ا اليزي اولا اليزوار اولا اربر ا اليزي، الشكل تاعو بحال هكذا. لي طرافو د فيلتاج طاروداج ممكن نديرهم اون فريز افيلتي، فريز طارو، الشكل ديالها هكذا. لي طرافو د بيرساج سواء في التور اولا في الريزوز اولا البيرسوز كيبقى لوتيل باكثر فعاليه هو الفوري اولا الميش. لا فورم ديال غينيور اون تي كنصاوبو اون فريز بور غينيور اون تي، الشكل ديالها هكذا. هاد لا فورم اللي كنقولها كو داغوند كنصاوبو اون فريز اون كو داغوند اللي الشكل ديالها بحال هكذا. غالبا هاد لي دو فورم كيما قلنا قبيله كيتستعملوا سواء في لي طرافو د مونتاج اولا دي غليسيير اولا في لي طابل ديال لي ماشين ديزيناج. يعني قبل ما نصاوبو لهاد لا فورمولا هادي كنصاوبو الاول واحد لا غيونيغ دي بوشونط بأون فريز سواء دو طاي اولا تخوا طاي كما كتشوفوا هنا. عاد من بعد كنستعملو يا اما هادي يا اما الفريز اون تي اولا الفريز اون كو دارون باش نصاوبو وحده من لي فورم اللي بغينا. بالنسبه لي زوتي اللي شفنا لحد الان، يعني ماشي هاد لا فورم فقط اللي كتكون عندهم، ولكن ممكن لوتي اللي يكون عنده بليزيور فورم ديفيرونت على حسب الكونستركتور، ولكن البرانسيپ وليتيليتي ديالو كتبقى هي. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذه الحلقه. نتلاقاو ان شاء الله في الحلقه الجايه، والله يوفق.